السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في محل سهل لأدوات كهرومنزلية. خوتي، نحكيو على chauffage Iris هذا في تاع ال gaz de ville، وتاني اللي ال gaz de ville ما نحكيوش عليها، راح نحكيو على الغاز القرعة اللي نقدروا هذا نستعملوه بالغاز القرعة. كيف يعني نستعملوه بالغاز قرعة؟ اولا دوك نبداو نحكيو بالتفصيل كيفاش نديرو. اولا هذا يمشي gaz de ville كيما اللي نعرفوهم، كيما هادو كامل gaz de ville. هذه الحاجة ما تهمناش، يمشي gaz de ville ما تهمناش. انا اللي تهمني كيما هذا يمشي بالغاز قرعه، هذا نقدروا تاني نستعملوه يمشي بالغاز قرعه. اولا عندك les gicleurs تاعو هادو هامدا، اللي يحب يدي واحد حنا نبدلوا له les gicleurs ويولي يمشي به قرعه. اولا عندك دير له ال cheminée تاعو، طلعو الفوق ال cheminée تاعو، طلعو كل ما يكون طالع خير افضل، puisque واسمو ال cheminée تاعو تاني راهو يسخن، يعتبر résistance في الدار. اولا يقول لك جماعه، يقول لك ياكل الغاز وما ياكلش الغاز. هذه تبان لي هضره زايدة فقط، لانه هو كي تحطو نقولوا مثلا القرعة نتاعك تشد لك 3 ايام، شحال ياكل لك مثلا في السمانه؟ ياكل لك زوج قرعات في السمانه. زوج قرعات شحال يديروا؟ 40,000. في الشهر شحال؟ 160,000. عندك في الشهر 160,000. est-ce que دوك شوفاج ياكل لك 160,000، 160,000 في الشهر ويدفي لك الدار وما يمرضكش. الميزة اللي فيه انه شغل ما يقتلكش، ما تخافش، ما فيهش ال risque هذاك. تقدر تخليه يشعل حتى نهار كامل، تخليه نهار كامل شاعل، même في ال chambre نتاعك ما يدير لك والو، puisque ال carbone يتحرق ويخرج برا. هذه هي الميزة اللي فيها اللي مليحه. العكس هذا العكس هذا اللي يحرق في نص ال chambre، يحرق لك في نفس ال chambre، mais هذا يحرق يطيش برا ويدخل ويدفي لك وما يديرش l'humidité في ال chambre، ما تكحلش ال chambre. هذه الميزة اللي فيه، هذه حاجة ما شاء الله، انه دير له cheminée تاعو تخرجوا برا وياكل لك ثلاث قرعه رواحت له في السمانه. وين راه المشكل؟ 60,000 في السمانه، ما انت 60 في السمانه عندك 180,000 في الشهر. 180 في الشهر عندك سما عندك يقولوا 200,000 في الشهر ارواح لا عندك تفوت شتوه كاملة 3 شهور ب 600,000. هذا ما كان وتشبع دفاع. اللي ما لحقوش gaz de ville كامل يستعمل هذا، والفايده ما شاء الله. انا تبان لي هذا افضل حل. وكاينه طريقه اخرى، اللي يخاف مثلا من الغاز ولا حاجة يدير له tuyau ويخرجوا لبرا، يدير له tuyau ويخرجوا له برا ويدير له raccord، يدير له raccord يمشي مثلا ربعة، عنده ثلاث قرع يركب ربع قرع في ضربه واحده، ربع قرع ويخرج لهم tuyau واحد ويمشيها من الواحد نتاعو. كي تخلص هادي تمشي مع هادي، تمشي مع هادي، تحكم لك تنسى تحط دير في بالك باللي عندك gaz de ville. تقدر دير له installation تاني تاع tuyau تاع النحاس، دير له installation تاعو وتخرج له tuyau برا، دير له installation تاعو تخرج له tuyau برا، تخرج له tuyau برا وتحط القرع الغاز تاعك في بلاصة اللي ما تخافش منها انت، ما تخليهاش في الدار اللي الناس تخاف، يقول لك انا نخاف في الدار. ما لا خرج ال tuyau نتاعو برا، دير له installation بالنحاس، خرج له برا ودير له raccord ربع قرع ولا خمسة قرع ولا اللي قادر عليهم، ولا دير له زوج قرع برك انت. كل مثلا كل دير له ثلاثة قرع raccord تلصقهم في بعض وتفكهم تفتحهم من ثلاثة، يولي يمشي لك عادي سمانة كاملة، ما تكسرش راسك خلاص، ما تشوفش معاه. كل جمعة روح بدل ثلاث قرعة تاعك وبالسلامة بالعافية. والميزة اللي فيه ترموستا، كي تسخن الدار راح ينقص، تولي الشمعة برك شاعلة. كي تسخن الدار راح تولي لك شمعة فقط، كي تسخن الدار راح تولي لك شمعة ويعاود ينقص. كي تعاود عندك ال réglage تاعو على حساب درجة الحرارة، هايداك première، deuxième، troisième، quatrième، cinquième حتى لل septième. كي تحطو مثلا انت في ال cinquième راح كي تسخن الدار ال cinq راح يعاود ينقص. وكي تخليه ديما شاعل، تخليه ديما شاعل مثلا سمانة كاملة شاعل هكا، الدار ما تبقى ما تبردش، تولي كي تسخن شوية الدار يعاود ينقص، كي يعاود تبرد شوية يعاود يسخن. العكس انه تشعلو الصباح وتشعلو مثلا في الليل وطفيه الصباح، تبرد الدار، تعاود كي تعاود تشعلو يعاود يطول باش يسخن وباش يعاود ينقص. الافضل انك تخليه ديما شاعل افضل، وراح يشد لك اكثر من normal. القرعة تشد لك normal توصل حتى ل4 ايام عادي. وكاين الكبير ثاني تاعو، وكامل تقدر كامل هادو تقدر تبدل لهم les gicleurs. وهادي انت الافضل انك دير واحد صغير باه يلطف لك الجو برك في الدار وصاي، هذا ما كان. خوتي اللي ما فهمش يزيد يعيط لي، نزيد نفهمو ونشرح له افضل. انا pour moi هذا اللي يساعدني، اللي ما عندوش gaz de ville واللي بعيد عليه ال gaz de ville، يشري له ثلاث قراع، يعمرهم، يبلاصيهم مع بعض، يبدل له les gicleurs ويمشي به غاز قرعه ويستفاد حاجة ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله، واللي مازال معلومات اتصلوا بنا رقم 07 77 77 12 54. الفيديو راح تلقاوه ثاني نحطوه في اليوتيوب، ومدعمونا باه يوصلكم كل جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.